طبعا يا حبيباتي، إذا شفتوا هذا الفيديو سمعتوه أو فساهموا في نشره ووضع لايكات، وأيضا تعليقات إن وجدت أو كان أي تعليق. اللي عندنا اليوم هنا اللي هو رب التمر أو يسمى الدبس أو الرباب. طبعا هذا نزلات البرد وأمراض الصدرية وللسعال، مفعولة مرة رائع وعظيم، يقضي عليها في أقل من ثانية، لأن الالتهابات تحدث شوية تجرحات في القصبة الهوائية، في الرئة، فهو يبدأ على لمها وعلى طبعا مساعدة المريض على تجاوز المرض اللي يمر فيها والفترة اللي يمر فيها. نزلات البرد، للسعال، للأمراض الصدرية،